اهلا ومرحبا في اول درس ديالنا في cashforextrader.com. اول درس ديال التعريف شنو هو الفوركس، كاسكو لو فوركس. غنهضروا شويه، نعطي واحد لمحه اون جينيرال ديال هاد الكلمه ديال الفوركس. اولا هاد الكلمه ديال الفوركس مكومبوزيا جوج كلمات، فورين اكسشينج. هو الفوركس واحد المارشي عالمي ديال التبادل ديال العملات. مثلا ملي كتمشي للمكتب ديال الصرف، ملي كتسافر تمشي تصرف فلوس مثلا من الدرهم للاورو ولا من الاورو للدولار، كتكون ساهمتي في المارشي ديال الفوركس. الفوركس هو التداول ديال جوج العملات مع بعضهم. الوغ لافونتاج ديال الفوركس هو انه هو مارشي اللي فيه 5 تريليون دولار بار جور اللي داخله وخارجه. 5 تريليون دولار بار جور ديال لا ليكيديتي هي اللي تجعلنا نبروفيتيو من هاد الفوليوم باش نجنيو من الارباح. كاين دوطخ مارشي، كاين المارشي مثلا ديال لي ستوك اللي الفوليوم ديالو كيتقدر 22 مليار في النهار، مقارنة مع الفوركس راه 5 تريليون. 5 تريليون دولار بار جور سي انكومبارابل. لا جسدنا هاد المارشي ديال نيويورك ستوك ان مونستر، قالنا هاد المونستر هذا اللي الفوليوم ديالو 22 مليار في النهار، نقارنوه بالوحش ديالنا، الوحش اجل الوحش ديال الفوركس اللي الفوليوم ديالو 5 تريليون بار جور. هذا النيويورك ستوك اكسشينج راه معروف عالميا بهذا المارشي، عنده المقر ديالو. هذا راه فين كاين كاع لي ستوك ديال لي كروند مارك بحال الابل، جوجل وميكروسوفت. هنا عندنا واحد لاشارت اللي كتعطينا لي فوليوم كاع لي مارشي اللي كاينين، الفوليوم اليومي. مثلا هنايا عندنا كنشوفو الفوركس 5 تريليون دولار بار جور، الوحش ديالنا تابعنا. لي زوطخ مارشي ديال ستوك ما محتاجين نهضروا عليهم، حيت سي انكومبارابل النيفو ديال لا ليكيديتي. وبيان سور لي تكنيك اللي باش نتريديو بها الفوركس الان هما لي ميم تكنيك و لي ميم باز باش نتريديو حتى هاد لي ستوك. شنو كنتريديو في الفوركس؟ شنو كنتداولو؟ الفوركس كما شرحنا لكم كنتداولو العملات اذا الفلوس، حيت ما كتشريش واحد الحاجه اللي فيزيك. العمله باغ اكزومبل نشريو الين جابوني، راه بحال اذا شريتي واحد السهم في ليكونومي جابونيز، و ان ميم طون بحال اللي عملتي اون بريديكسيون كتقول بلي ليكونومي جابونيز ماشيه مزيان والين طلع له لا فالور ديالها. ندوزو لي بير لي بلوتو لي دوفيز اللي عندنا هنايا. شاك دوفيز في الفوركس كتكون ان سامبول اللي فيه دو بارتي. لي دو بروميير لتر ديال كيرمزو البلد ديال الدوله ديال هاد لا ديفيز، و لا دوزيام بارتي هي ديال لا ديفيز المستعمله في هاد البلد. مثلا عندنا الكنديان دولار، سي ا كترمز كندا، دي ديال الدولار. الباوند عندنا جريت بريتين جي بي، وعندنا بي ديال الباوند. اليورو عندنا هذا يورو، هذا كذلك سويس فران عندنا هذا هو الرمز ديالو. اما لي زوطخ راه انا قلت لكم راه كتكون دو بارتي. لي دو بروميير لتر ديال كيرمزو هادو لي زينيسيون ديال هاد الدوله، و لا دوزيام بارتي هي ديال العمله المستعمله في هاد الدوله. الوغ لي دوفيز ماجور عندنا بلوزيور دوفيز. مثلا ندوزو هنايا عندنا اليورو يو اس دي، الدولار الين، عندنا الباوند والدولار. هادو اللونغور ديال الفوركس هادو. بيان سور هاد لابارتي تقدرو ترجعو لها في اي لحظه، ولا نكرت سكرين شوت ولا باش تبقى عندكم باش تفهموا لي لونغور ديال الفوركس. حيت نبداو نستعملوهم بزاف الجروب بريفي ديالنا ديال السينيالات ديال الفوركس. الوغ كيما كتشوفوا هنايا كاع لي ديفيز عندنا بلا بار كنتريديو عمله مع اخرى. ما يمكنش كتريد ما كتسماش تريدي عمله وحده كيما عملنا تريديها. ضروري كتريدها الاكسشينج ما بين عمله مع اخرى. مثلا ديما في الفوركس تريدينغ هو انك تبيع ولا تشري دو بار دوفيز في نفس الوقت. مثلا اليورو الدولار ولا الدولار الين،
ابسط مثال بحال اللي كاين واحد لاباطاي واحد الحرب ما بين جوج ديال العملات، و لو طو دو شونج كيتبازا على العمله اللي قويه من الاخرى. مثلا الا كانت هاد العمله هادي اليورو الدولار الاورو عالي وقوي على الدولار، هاد العمله كنشوفوا لا شارت ديالها ديما طالعه ديما تطلع، والعكس عاود كذلك. اذا كان الدولار طالع على اليورو غتكون نازله هاد لابير هادي. دونك لي بير لي ماجور لي نتريديو بهم بزاف لي جروب ديالنا واللي فيهم الفوليوم عالي بزاف هما غالبا لي بير اللي فيهم الدولار واليورو والين. المهم عندنا لي 3. المهم حنايا كنتبازاو على هاد لي دو هما اللي غالبا ما نكونو كنتريديو في الجروب بريفي، وحتى نتوما تقدروا تريديوهم. علاش؟ حيت فيهم واحد الفوليوم اللي كثيف يوميا اللي نقدروا كاع نحققوا بهم ارباح هائله. Alors, Forex, un marché très énorme et liquide, vraiment la liquidité ديالو عالية بزاف. والفوركس مقارنة بلي ستوك ما عندهمش واحد المقر واحد اللوكال فيزيك. الفوركس كيخدم الكترونيكمون وعالميا، واي واحد يقدر يتريدي من حدو عنده كونيكسيون انترنت. والفوركس بيان سور كيتعتبر اكبر مارشي فينونسيي في العالم. هنايا كنشوفو هاد لاشارت كتبين لنا العملات اللي كيتشريديو بزاف. كما كنشوفو عندنا الدولار قوي بزاف، هي الاولين اللي كترقص هاد كاع الديفيز بنسبه ديال 84.9%. والاورو هي الثانيه 39.1%. كما كتشوفو الدولار هو هنا اللي غلاب. نكسبليكي لكم في السلايد اللي ماشي علاش انه الدولار هو الكينغ، الدولار هو الملك. وشنو هما لي غيزون اللي كتخلي الدولار يلعب دور كبير في المارشي الفوركس. اولا لا بروميير غيزون هو انه يونايتد ستيتس كتعرفوها اكبر ايكونومي عالميا. دوزيام بوين هو انه اليو اس دولار هي العمله ديال الريزيرف ديال العالم. ثالثا يونايتد ستيتس عندها واحد النظام سياسي اللي فريمون تري ستابل. وبلا ما نهضروا ايضا على القوه العسكريه العظمى ديال امريكا. وبيان سور واحد البوان اللي تري اسونسيال هو انه الدولار هو الوسيط ديال بزاف ديال الترانزاكسيون في التجارات العالميه. مثلا البترول كيتشرى بالدولار. مثلا المغرب بغى يشري البترول ما يقدرش يشريه بالدرهم، لا خصو يشريه بالدولار، والعمله كتسمى العمله بترو دولار. اذا كانت الدوله ما عندهاش داك الدولار كتجبر كتبيع العمله ديالها باش كتشري الدولار، وديك الساعه كتعمل لا ترانزاكسيون ديالها. هيدا دابا عرفنا بان الدولار هو الكينغ، عرفنا واحد اللمحه شنو هو الفوركس. والفوركس هو انه اكبر مارشي فينونسي في العالم. ندوزو دوزيام لوسون ديالنا في الرحله ديالنا ديال التريدينغ في كاش فوركس تريدر. ندوزو لا بارتي ديال علاش و بوركوا الفوركس و لي زافونتاج ديالو، لي فري زافونتاج ديالو، وشنو هو الفرق ما بين الفوركس باش كنتميز وعلاش نتريديوه.